كركمينة، افردينة، اعجنينة، جوجحينة، وينك؟ تحت امرك. انا انا حكمي واحد، بدي اياك هيك يعني تعبر لي عن حبك غير كل البنات. انت كل البنات بتتغزل فيهم نفس الغزل وتبوسهم وتعمل قصص، انا بدي غير، بدي مثلا انا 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 ادق تعطيني شعر مثلا، ما بعرف اتصرف، الفت لي نظري. دخيل الخلقي، انت عم تحلي يا درساني. ها هي على غيابك شايف؟ وين كنت انا عايش؟ بأين مزبلي عم اطلع على حسنة واشكالها؟ بأين صرف صحي كنت عايش انا؟ بس بدي افهم. ابو فاضل فيك ما تحكي على حدا؟ انت انا ما عم احكي على حدا، انا عم احكي على حالي، انا عم احكي على حالي، انا عم اقول انا بأين مزبلي كنت عايش. ايوه عم احكي عن حالي. ايوه لا.